المنتخب المغربي في مواجهة غير عادية ضد المنتخب الإسباني، مباراة اللي غادي تكون في أجواء غير عادية لعدة اعتبارات، منها عقدة المغرب المستمرة للمنتخب الإسباني ومسلسل لامين يامال وإبراهيم دياز، هذا الأخير اللي تعرض للتنمر أولا من بعض الجماهير المغربية وبالخصوص من الصحافة الإسبانية اللي تهجمت عليه وربطت التألق ديال لامين يامال بقميص إسبانيا مقارنة بإبراهيم دياز واختياره لقميص المنتخب المغربي. خير دليل الخرجة الأخيرة ديال إبراهيم دياز ماشي جات بناء على فوز أو تأهل، ولكن كانت مقصودة، حيت دياز أكثر واحد تعرض للتنمر في اليورو الأخير. يعني مواجهة المنتخب المغربي للمنتخب الإسباني بصريح العبارة ما غاديش تكون مباراة عادية بالنسبة للصحافة الإسبانية وبالنسبة لدياز، لأن الانتصار غادي يحط المغرب في خانة المنتخبات العالمية واستمرار العقدة بالنسبة للإسبان، وأيضا رد الاعتبار لإبراهيم دياز وأي واحد صغر من أسود الأطلس.